السلام عليكم المتابعين، كي دايرين؟ كي درتو مع الاحوال؟ لاباس عليكم؟ وانا معاكم. انا غادي نسست المراح، سستو وحيدت المخاد، خويتهم هذوك المخاد القهويين. ايوا غادي نقاد الدنيا، راه دوك الطلامط جاو تا هما تعطلوا، ها هما جاو، ها هما المخيدات ديالهم والطليمطات. وانا ما بغيتش نفرش المراح الا ما سيقتو وقاديتو وصافي. انا غادي دابا ندير المخاد، غادي ندير المخاد، غنعمرهم بالشيبيين، غنعمرهم بالشيبيين. وانا ديما معاكم، ما تنخزن عليكم حتى شي واحد حتى شي حاجة. هيا هاد الخويميات تا هما عطاتهم ليا اختي، خاصهم غير القراصات زوينين، باقيين زوينين وباقيين جداد. غنبدل هذيك الخاميه، انا عزيز عليا منين نبدل ندير الطلامط نبدل الفراش، خاصني نبدل معاه الخاميه ونبدل معاه كلشي. وتابعوا معنا، راه مضارب غير مضاربي. وها الخاميه، هاد الخاميه غنحيدها وغندير الخوامي اللي عطاتني اختي، الله يخلف عليها والله يعطيهم لها في الجنة ان شاء الله، والله يحفظها والله يعطيها منين تعطي، ديما مكبره بينا الله يكبر بيها. ها هما خاصهم القراصات، كاينه الباندات فيهم بجوج هما كبار وعراض تبارك الله. هذيك واخا شوية راه ناقصه، ديك اللي في المراحل شوية ناقصه، غنديرها في البيت الاخر. ايوا تنشارك معكم كلشي. هاد الطلامط راه من امتى كون جيت نقول لكم من امتى، راه من شهر هذوك ديال المبره، من شهر 5 ولا ما عرفت من شهر 6 جبتهم من الدار البيضاء، من المسيرة، كيتباعوا هكاك مقطعين، كيتباعوا زوينين، الطروفه زوينين، كيتباعوا اي طرف بغيتي ديري تمشي للمسيره، كتمشي لعند موالين الطلامط وكتلقاي واحدين تيبيعوا عيالات تيبيعوا الطلامط ديال المبره غير طروفه، وجاوني زوينين تبارك الله. وصل عندي في المخاد ما نقولش لك عليهم كي جاو زوينين زوينين بزاف بزاف. ايوا دابا انا غادي نجلس، ساليت حكيت المراح كلشي وانا معاكم. انا غنجلس دابا نعمر المخيدات وحده بوحده. ايوا تنشارك معكم كلشي حباباتي صحاباتي. ايوا انا معاكم ديما، ما تنديرش شي حاجة اللي كتغضب، وكنصاوب هادشي، كندير معكم الروتين وكيطلع غير الروتين اللي خايب، غير ديال المعيار وديال السبان وديال الهضرة خايبة هو اللي كيطلع، وهادشي راه ما تيطلعش. ولكن انا ما بقيتش قدرت نحيدو، دابا ولفت المتابعين ديالي يشوفوا هادشي، ما بقيتش باغا نحيدو، ولفتو بحال شي حاجة غنوض الصباح نديرها. ها البنية كتغوغي معايا، واخا كنبغي نهضر بشوية راني نقول غتبقى ناعسه، الساعة ما كتبقاش ناعسه. انا كندخل في المخيدات، ندخل القنيتات مزيان، كتدخليهم مزيان في الجناب وتقاديهم باش هذاك راه غير لاواط، هادو غير المخاد ديال لاواط، هادو معمراهم معمرهم ليا المعلم. ولكن ملي كنبغي نبدل كنبدلهم نقايه ومقادين، كيجيو تعميرتهم زوينة تبارك الله. ايوا هانتوما حيدت التخميله، حيدت كلشي. كنبغي انا نبدل كلشي باش تبقى الدار زوينة، ولكن باقا ما شريتش الزربيه. الزربيه جاتني شوية غالية، الزربيه لقيتها ب 19000، ولقيت الموكيت ب 9000 ريال. وانا عندي الموكيت بيج ما بغيتوش، ما غاديش يجيني مع الفراش حتى من بعد ان شاء الله، ونبدل داكشي مع الموجود. ما عندناش ما خاصناش، الحمد لله والشكر لله، حتى واحد ما صابها كيبغاها، الحمد لله الحمد لله والشكر لله. دار داك المبره دارها مع الجنب، ماشي في الوسط، دارها في الجنب، جات زوينة. ودار مع ديك البيي، ديك البيي زوينة ومقادين. نهضروا معاكم في الفيديوهات غير على ونبدا نعمر المخيدات كلهم ونشارك معاكم كلشي بشوية بشوية. وقيلا هاد المراح ما يكمل على 10 شهور. ضرب المخدة باش تقاد في هذاك القند ديالها، باش تدخل هذوك الجنيبات. بشوية بشويه. نتوما المتابعين ديالي. دوك تا هما زوينين، دوك اللي دار ليا بحال هكاك. ايوا تنشارك معكم كلشي. مخدات، شوفوا المخدة كي دايرة تبارك الله، شوفوا جات زوينة في داك المنظر ديالها، داك الجنب ديالها خيطهم زوينين ما نقولش لك، ولكن حنا اللي غلطنا عطينا واحد القياس ماشي هو هذاك. ما كنصحابو المترو فيه غير مترو، هو راه فيه مترو و70 في الطلامط. هادو هما اللي شريت. ايوا كلشي تصاوب وكلشي تصلح ان شاء الله، صلح لينا المعلم كلشي. وبشويه بشوية حيدنا السياقه، حيدنا العمارة. جوج طلامط، واحد فيه 3 متر و70 وواحد فيه 2 متر و70. ما فرحت يتلمط. هذا اللي كاين فيه الطلميط فيه 3 متر و70 فيه جوج مضارب، وواحد مضربه فيها 2 و70. ضروري ما كتشهاي، كتبغي تبدلي شوية المنظر ديال الفراش، كتبقاي تحضري على داك الفراش. داك الطلامط ما عرفتش غندير لهم، واش نطلعهم هنا للسطح، نطلعهم للسطح نديرهم، خاصهم يتقسموا على 3، ولا نشوف فين غادي نديرهم. الا كان شي حل دار ليهم راه غادي يديروا ليهم، ما كانش راه صافي. ما عزيزش عليا انا نبقى نبدل ندير هاد الطلامط، نقول عاوتاني غنسوس ندير نبدلهم، لا صافي ما بقاتش. كنحسب في الزربيه، كنقول شحال فيها 3 متر و70 في الطول، بحال غتكون بحال الطلامط، ولا زيده شوية على الطلامط على السداري، شوية غتكون زيادة على السداري 3 متر. وقولي نديرو 3 متر و80، 4 متر اللي ما نديروهاش، 3 متر و80 في الزربيه وجوج في العرض. هادشي اللي كاين، جوج في العرض. راه ما عريتش المرح، راه ما عريتش المرح، راه ما عريتش. ايوا انا غادي نكمل معكم المخاد وغادي الزربيه تركيه 19 16 18. عطيتو يدير لي غشاوات حق البوفات، ما قلتهاش ليكم، يدير الغشاوات البوفات راه باقا ما جبتهمش. هذوك البوفات اللي كندير في القنت، حيت اللون ديالهم ماشي لون طلامط. ايوا غادي رديتهم، غادي يدير ليهم غشاوات تا هما في لونهم. وعاد قلت لي دير لي شي مخيدات زايدين كاريات، زايدين في هذا نزيدهم، وهذاك الشيء كلشي كيجي زوين تبارك الله. والصلاة عندي ملي كتبدلي الفراش عاد كتهني في خاطرك بشوية بشوية. والله يصاوب، الله يصاوب الجميع، الله يصاوب الجميع. ما تصاوبي واحد الحاجة تتعرقي عليها، والحرارة الحرارة بزاف. والله يرحمنا، الله يرحمنا، الله يرحمنا، الله يرحمنا، الله يرحمنا، الله يرحمنا. كل اللي كيدير الدعاء يدعى مع شتا تصب. الله يرحمنا. بقى الحرارة شهر 10 وبقى الحرارة. الله يغفر لينا والوالدين والمجموعين والمجموع كلشي. الله يسهل علينا ويسهل على الجميع. الله يحفظنا ويحفظ الجميع. اي امراة باغا تولد الله يفكها على خير، واي بنت باغا تتزوج الله يسهل عليها، واي امراة ما ولدتش الله يطلق سراحها، الله يطلق سراحها. هي مسكينه باغا تولد وباغا تشوف الوليدات، الله يسهل عليها ويسهل على الجميع. واي وحده بغات تتزوج الله يسهل عليها، واي واحد بغى يخدم الله يسهل عليه. انا ديما كندعى معاكم، الله يسهل على الجميع، الله يسهل على الوليدات كلهم والبنيات اللي بغات شي حاجة الله يعطيها لها في خاطرها. ايوا انا معكم ديما. سكتوا شوية الدراري، سكتوا شوية. عندك خصك، عندك خصك. ايوا خيطت كملتهم. اما صوبتهم اما كملتهم. ايوا انا كنشارك معكم كلشي. ايوا ها المخيدات هما كيجيو فرحوني والله حتى فرحوني. انا حطيتهم هنايا ستفتهم وجاو غزالين تبارك الله والصلاة على النبي عليهم، والله القسم الا جاو غزالين. ايوا باقا ما فرشت، من بعد نفرش عاوتاني ونوريكم، ولكن ما بغيتش نفرش تنصاوب الخاميه، تندير الخاميه نشري لها ديك الخراز ديالها ونصاوب وصافي. والزربيه ما من بعد الموقف، من بعد اما زربيه اما موقف. زربيه غالية عليا، اللي بغى يبدل الله يسهل عليه، داكشي على قد فلوسي وكل واحد يدير على قده. المتابعين هاني كنخملت هاد الكليسه وها هو خملتها وانا بغيت نفرش، جففتو كلشي قاديت. هانتوما وغادي سمحوا لي المؤذن راه الصلاة غتبدا. ها الطلامط وها المخد باقا ما عمرتهمش. معك العصير واش بارد جتي من الثلاجة نيت بردت. فواكه بردت بلاتي شوية. العصير ديالنا متابعين كدايرين كصبحتوا لاباس عليكم، صباحكم مبروك باش ما تمنيتو ان شاء الله. ايوا انا قلت اليوم غادا نوض مشيت للحمام وقلت اش غادي ندير الغدا، ما كاينه لا خضرة لا والو. انا درت هاد ال vermicelle وحك ديال الطون والبصله وشوية ديال الزيتون والعطريه راه نتوما عارفينها كلها. ايوا تابعوا معنا عشان هاد الكريصات انا حطيتهم وانا غنعمرهم بهذا. ايوا هذا راه غدا شي قرعه ديال المناضه. ايوا انا معكم ديما ما تنخزن عليكم حتى شي حاجة. الله يحفظكم ويحفظ لكم وليداتكم ويحفظ الجميع. واللي كتوحم تسمح لينا، واللي باغا تتزوج الله يزوجها، واللي باغا تولد الله يفك وحيلها، واللي عروسه الله يطلق سراحها، اللي باغا تتزوج الله يطلق سراحها. ايوا حنا معاكم ديما ما تنخزنا لكم حتى شي حاجة. شاده بيد كنصاوب بيد. تابعوا معايا. باش هاد الايامات ما عجبكمش الفيديوهات، المشاهدة راه طايحة بزاف طايحة. الله يصاوب لينا ولكم وللجميع. اللي كنديروه ديما كنديروه، ما كنخزنو حتى شي حاجة. ايوا دخلوا عندنا، اللي كيدخل عندنا ديما يبقى يدخل عندنا. طلع المشاهدة نوبه تهبط، ما عرفتش علاش. الله يصوب الله يصوب الجميع. غير ما بقاش بغا نفرقو صافي، ولفتو ومنسني ما بقيتش باغا نفرقو. ما تيقولوا لي ولادي حيدي طلعتيش حيدي، تنقول لها خليها خليها. كل واحد كيدير اللي كاتبالي. نواف جيتي اش قريتو اليوم ماما؟ كتبدل في حوايجك؟ عندك حفاظه نواف؟ عندك حفاظه؟ راه سير الله يرضي عليك هكاك، فين ما تجي الا خاصك شي حاجة ما تطلع تصاوبها، اي حاجة عندك حفاظه، عندك شي تخراج، عندك شي حاجة صوبها عاد طلع، باش ما تصدقش البنية. نعم خليها ناعسه، خليها ناعسه. انا تنصاوب لولدي، انا تنصاوب لولدي واحد، تنصاوبك واحد الحاجة زوينة عزيزه عليك، حاجة عزيزه عليك. تابعوا معايا، طولتش عليكم فيديو، وشكرا لكم، شكرا لكم اللي كيدخل عندي، مرحبا بي. وها المسمن ديالي ها هو، هذا شعلت الفران هو رميتو، وها هو الاخر تا هو، ويطيب نشارك معاكم، نشاركو معاكم. المسمن ديالنا طاب. انتم متابعين، درت واحد جوج كيكات، ولكن راه توحشت الكيكه، شحال هادي ما درت. عاون معايا طلع لي وهانتي ها الكيكه ديالنا. عندك تحشمينا مع المتابعين ديالنا اللي كيتابعونا، المتابعين ديالنا الغزالين. ايوا ها الكيكه ديالنا، ما تحشميناش، ما تحشميناش، ما تحشميناش. ايوا ها الكيكه ديالنا جات غزاله تبارك الله، والصلاة عندي قاديت هي تم. ما غناكلوكش دابا، راه يلاه مغديه حتى لوقتها. جات غزاله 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 غزاله. الله يحفظنا ويحفظكم ويحفظ الجميع، وسمحوا لينا المحمات صحة. ايوا ها الكيكه ديالنا ها هي جات غزاله تبارك الله. وانا بغيتها تكون طالعه حتى لهنا، ساعة عندي داك الفران شوية عوج، كيجي عوج من هنا وشي تعب هادي عوج. وها غزاله تبارك الله. ونقرد بلاتي نقرد.